السلام عليكم، مرحبا بكم معايا من جديد، فيديو جديد مع سهى. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا مع بعضياتنا كيفاش نحولوا ال patron مرسوم الى patron مكتوب، اولا نقراوه ونحاولوا نكتبوه. دائما نحاولوا نكتبوا بيدينا باش كنثبتوا الخدمه، كنثبتوا قبل ما نبداو الخدمة ديالنا، عاد كنعرفوا شنو غادي نديروا شنو ما غاديش نديروا. دائما سواء كنتو كتفرجوا فيديو اولا باغيين تخدموا شي patron، خاصكم تخدموا شي patron، حاولوا تكتبوا بهذه الطريقة هذه باش حين كتكونوا كتكتبوا كيبان لكم فين عندكم المشكل، يعني فين كاين المشكل وتقدروا تقلبوا عليه. مثلا يا تقلبوا عليه في فيديوهات اخرين اولا تسولوا شي حد، اولا قبل ما تخدمي مثلا غادي تخدمي حتى الاخر وغطيحي في شي غرزه اولا شي حاجة ما غتعرفيهاش. اللهم كنكتبوا بيدينا، كنكتبوا كلشي كنحطوه قدامنا باش كيكون كلشي عندنا واضح وكلشي مفهوم، عاد كنتوكلوا على الله وكنبداو الخدمة. donc انا بالنسبة ليا هنايا غادي نحط لكم ال patron هنايا في الجنب. ما لقيتش كيفاش ن imprimer ه، يعني ما لقيتش كيفاش نخرجو وخصني نصور لكم بالتليفون، فلذلك فكرت انني علاش ما نشاركش معكم حتى هذه القضية هذه. انا مرة مرة كنديرها باش تاخذوها كفكرة، ومن الاحسن تكتبوا، يعني دائما كتكون الكتابة اهم حاجة. donc هنايا كيفاش نحولوا patron مرسوم الى patron مكتوب، غندير مربع ال granny، هذوك المربعات اللي كنت عطيتكم، المربع الثالث غادي نحطو لكم هنايا، ها هو غتشوفوه هنايا. donc بالنسبة للبداية كيف ما كتشوفوا، البداية عندنا الدائرة السحريه، غادي نطلعوا السطر الاول، غادي نطلعوا بثلاثة السلاسل ديال الارتفاع، غنديروا حداهم ثلاثة العمود بلفه كيف ما كتشوفوا، كيف ما كيبان لكم في patron، ثلاثة السلاسل زائد اربعة العمود بلفه، هنا درتهم بين قوسين كنعاودوهم ثلاثة المرات. من بعد ما كنساليو هاد ثلاثة السلاسل واربعة العمود بلفه، كنزيدوا من وراهم ثلاثة السلاسل وكنقفلوا بمنزلقه كيف ما كيبان لكم هنايا في الشكل، هانتوما غادي يبان لكم. donc هنايا السطر الثاني، غنطلعوا السطر الثاني، غنطلعوا بثلاثة سلاسل ديال الارتفاع، خمسة د العمود بلفه. الكروشي هو الحساب، يعني كتبقاو تحسبوا نتوما خدامين. خمسة د العمود بلفه، درت بين قوسين هنايا ثلاثة السلاسل وثمانية د الاعمدة بلفه، وكنكرروها ثلاثة د المرات عاوتاني كيف ما كتشوفوا. ثلاثة السلاسل في الاخر ديال ملي كنساليو هادي ثلاثة د المرات، كنديروا ثلاثة السلاسل وجوج العمود بلفه وكنقفلوا بمنزلقه. بالنسبة للسطر الثالث، ثلاثة السلاسل، سبعة العمود بلفه، وكنزيدوا موراها ثلاثة السلاسل اخرين 12 عمود بلفه. هذه كنديروها ثلاثة المرات، يكرر ثلاثة المرات. ثلاثة السلاسل، اربعة العمود بلفه ونقفلوا بمنزلقه. donc انا هنايا بحال ترجمت لكم هذاك ال patron اللي مكتوب اللي ما كتعرفوش، ترجمت لكم كتبه. donc السطر الرابع كيف ما كتشوفوا، ثلاثة ديال السلاسل وتسعود ديال العمود بلفه. نكملوا السطر الرابع ديالنا، هنا ثلاثة السلاسل و16 العمود بلفه، كنعاودوها ثلاثة المرات. دائما ال patron هو عندكم هنايا غتشوفوه. donc ثلاثة كنكملوا هادو ثلاثة المرات، كنجيو كنديروا ثلاثة السلاسل وستة العمود بلفه وكنقفلوا بمنزلقه. احنا سالينا المربع ديالنا. بالنسبة للملاحظه اللي لاحظتها كيف ما غتشوفوا معايا في هاد الاعمدة هادو اللي كنزيدو، دائما كيكونوا جوج الاعمدة عندنا في هادوك الفراغات ديال ثلاثة السلاسل اللي كنديرو هنايا، كيكونوا عندنا جوج اعمدة، جوج اعمدة من هنا وجوج اعمدة من هنا، ياك عمود بلفه عمود بلفه عمود. دابا انا درت لكم هادشي غير مخربق، باقي الاخرين كيكونوا فوق الاعمدة ديالهم. هذه ملاحظة لاحظتها كتبتها باش ملي كنكون كنخدم كنرد ليها البال. عندنا الاعمدة هكا فوق بعضياتهم بهذه الطريقة هذه، ولكن غالبا ماشي غالبا، دائما في جميع السطوره كنلقاو جوج اعمدة في هاد الفراغات هادو اللي كيبقاو لينا هنايا بين الاعمدة. هنايا جوج اعمدة من هنا وجوج اعمدة من هنا. انا هذه كتبتها كملاحظه باش نطبقها ملي نكون كنخدم. هذه طريقه باش كتفسروا دائما كيفاش ديروا، كيفاش تخدموا ال patron ديالكم. غنحط لكم هذا اللي بغيت ما نخدم لكم انا المربع كيفاش كيتخدم بالتطبيق.